بس كده كده ابقى قابليني بقى ايه لو عرفت مكانه فين. ايه يا ابني اتاخرت ليه؟ انت رايحه فين بس؟ اصل انا خارج رايح مشوار. في ايه يا ابني مالك مرتبك كده ليه؟ مفيش، اصل انا نازل مع شادي مستنيني تحت. يعني انت هتسيبني على الباب؟ ده انا جايه لك من اخر الدنيا. طب انت عايزه ايه يا مروه؟ ما كلمتنيش في التليفون ليه؟ جايه اشوفك اوعى اوعى. وصحيح ده شادي بيقول عندك فاكهه، ده اول مره تحصل يعني. فاكهه ايه؟ ده هو اللي جايب بلحتين وهو جاي. ده منتن اصلا، انا ما بشوفش منه حاجه، ده بخيل. ماشي يا عادل، هو اللي بخيل. اقول لك على حاجه، أوه. تعالى نتمشى انا وانت على الكورنيش. ده انا جاي اقعد معاك شويه يا عادل. هجيب لك شويه ترمس ب 2 3 جنيه وهناكلهم انا ترمس؟ وانت. هتنيك بخيل طول عمرك. مش عارف انت شايفاني بخيل ليه؟ عادل دي شقه ابويا وامي يا عادل، ما ينفعش انت بتكرشني من على الباب. عايز تنزل لشادي انزل، انا هقعد. هو بالعافيه ولا ايه؟ ايه القرف ده؟ جات لي منين دي يا ربي بس.